Bonjour et bienvenue dans une nouvelle vidéo. الفيديو ديال اليوم غادي يكون الكمله ديال الفيديو اللي فات ديال باس غير فرونسي باج 33. خليكم معايا كنعجبكم بحال الفيديوهات هادو، ما تنساوش تمشيو لي كومونتير او تقولوا ليا. دابا خليكم معايا. ديجا شفنا باج 32 ديال دوموندي اكسبتي ريفوزي اون اوتوريزاسيون. دابا غادي نشوفوا الباج 33. داكوغ. المهم السؤال الاول: souligne les expressions utilisées pour demander une autorisation dans les phrases suivantes. غادي نسطروا على العبر المستعملة في هاد الجمل هادو باش نطلبوا بهم الإذن. الجملة الأولى: Excusez-moi monsieur, est-il permis de se garder ici? Excusez-moi monsieur, est-il permis de se garder ici? واحد الراجل بغى يبلاصي الطوموبيل ديالو قال excusez-moi monsieur, est-il permis de se garder ici? عندنا excusez-moi وعندنا est-il permis. داكوغ. هادو ماشي جيتو سطرت عليهم، ولكن راه كاينين في جوغوتيان ديال باج 32. كاينين في جوغوتيان ديال باج 32 هادو خاصهم يتحفظوا. كملوا. الجمله الثانيه: pardon, vous permettez que je partage votre table? Pardon, vous permettez que je partage votre table? ممكن نستعمل انا وياك نفس لا طابل. عندنا باردون وعندنا vous permettez que. داكوغ. الجمله الثالثه: bonjour mademoiselle, puis-je recevoir un ami dans ma chambre s'il vous plaît? C'est le numéro 14. شي واحد طلب انه يشوف صديق ديالو كاين في الشامبر 14. قال bonjour mademoiselle, puis-je recevoir un ami dans ma chambre s'il vous plaît? C'est le numéro 14. عندنا هنايا puis-je وعندنا s'il vous plaît. هادو قلت لكم راه كاين في جوغوتيان ديال باج 32. Monsieur le directeur, pourriez-vous m'accorder l'autorisation de faire un reportage sur votre établissement? Monsieur le directeur, pourriez-vous m'accorder l'autorisation de faire un reportage sur votre établissement? شي واحد بغى يدير روبورتاج في واحد المدرسه وطلب الاذن من المدير. داكوغ. عندنا pourriez-vous m'accorder l'autorisation. هنا عندنا غير monsieur le directeur، عندنا ان سول بيرسون، عندنا شخص واحد ولكن خاطبو بصيغه الجمع. قال pourriez-vous. هنا استعملنا لو فوفوامون. داكوغ. ملي كنخاطبو شي واحد بصيغه الجمع كتسمى لو فوفوامون pourriez-vous. داكوغ. السؤال الخامس: à ton avis, comment peut-on justifier le choix de ces outils? هادو اللي دابا سطرت عليهم كيفاش نديرو نعللو الاختيار ديالنا لهاد expression utilisée pour demander une autorisation. Ils sont utilisés هذا هو الجواب. Ils sont utilisés selon la situation de communication. Ils sont utilisés selon la situation de communication. على حساب هادو استعملناهم على حساب الوضعية ديالهم في التواصل، بحال الجملة الأولى والجملة الثانية والجملة الثالثة. هادو بيرسون يعني خاطبنا شي واحد كنعرفوه او لا. داكوغ. يعني بيرسون. هاد الرابعة هادي كونفونسيونيل ولا اوفيسيال، يعني شي واحد ما بينو غير الوراق، غير الوراق، بحال لو ديريكتور ما كيجيني ما كتجي ما صاحبي ما والو، بينو غير الوراق. درنا لو فوفوامون بحال ملي كنمشي للبوليس ما كنعرفو ما كيعرفني بينو غير الوراق كنستعملو لو فوفوامون. هادو كيتسموا كونفونسيونيل ولا اوفيسيال. انا ماشي كنجي وكنخرج لكم التمارين هكاك. الا عندكم هاد الصفحه هادي سيروا خدموها وحتى تسالوا التخرج ديالكم عاد اجيو باش نتاكدوا، ماشي باش تنقلوا هاد الشيء وتمشيو للمدرسه ما فاهمين والو. داكوغ. خاصكم هادشي تخدموه في شي ورقه وشي ستيلو ولا خرجوه بقلم في الليفر وعاد اجيو باش نتاكدوا. داكوغ. عاد اجيو باش تاكدوا. je développe et je réinvestis. السؤال الأول: imagine des situations pour les énoncés suivants. عندنا هاد les situations هادو. حنا غادي نديرو
les énoncés. Pardon. عندنا حنايا هنا des énoncés. غادي نديرو حنايا les situations. D'accord. A. Puis-je me servir de votre téléphone? Puis-je me servir de votre téléphone؟ يعني شي واحد طلب من الآخر باش يستعمل التليفون ديالو. درت لكم أنا هنايا un voyageur demande l'autorisation d'utiliser le téléphone du conducteur. هاد التمرين هذا قالك imagine، يعني غير تخيل. imagine داكشي اللي غدير نتا ماشي يديرو صاحبك، فهمتي؟ ماشي من صاحبك يقرا شي حاجه تقول لا عندي خطا، هادو كيبقى فقط imagination، فقط تخيل. يمكن واحد الاب يقولها الام ديالو، اولا واحد الام تقولها الابن ديالها، صديق فهمتي؟ ماشي ضروري غادي يكون ان فواياجور. لكم هنا واحد مسافر طلب الاذن باش يستعمل التليفون ديال السائق. ان voyageur demande l'autorisation d'utiliser le téléphone du conducteur. D'accord. سؤال ثاني. Est-il permis de fumer dans cette salle? قبل بدا انقطع راسي قبل بدا ماشي ضروري غادي يتبعوا معايا غير صحاب الكاتريام، ولكن يتبع معايا اي واحد باش ياخذ فكره وياخذ معلومات. كملوا. Est-il permis de fumer dans cette salle؟ واش يمكن ندخن في هاد لاصال هادي، في هاد القاعه؟ درت لكم un homme demande l'autorisation de fumer dans une salle. واحد الراجل طلب الاذن باش يدخن في واحد لاصال. نكملوا. Je vous demande de bien vouloir m'autoriser à organiser une réunion dans la salle de conférence. Je vous demande de bien vouloir m'autoriser à organiser une réunion dans la salle de conférence. Comme un professeur demande l'autorisation d'organiser une réunion dans la salle de conférence à un directeur. واحد البروف، واحد الأستاذ طلب الإذن باش انه ينظم اورغانيزي، باش ينظم واحد لا ريونيون اللي هو اجتماع في لاصال ديال الاجتماعات من ديريكتور. يعني واحد البروفيسور طلب من الديريكتور انه ينظم واحد الاجتماع في قاعه الاجتماعات. داكوغ. un professeur demande l'autorisation d'organiser une réunion dans la salle de conférence à un directeur. نوزو السؤال الثاني. dégager les expressions utilisées. نستخرجوا العبر المستعمله. عندنا في الجمله الاولى puis je me servir de votre téléphone، عندنا puis je، وهاد puis je ماشي جيت اسطرت عليها اولا زاد لي واحد اسطرت عليها، ولكن راه كاينه في جوغوتيان، كاينه في جوغوتيان ديال اكسبرسيون pour demander une autorisation، عندنا puis je. الجمله الثانيه est-il permis de fumer dans cette salle، عندنا est-il permis de. هي هادي كيف تقولش راه كنجيو كنسطر est-il permis de، راه ماشي كنجيو كنسطر عشوائيا كيقول لي راسي سطر هادي وكنسطر على هادي، هادو راه كاينين في جوغوتيان. Je vous demande de bien vouloir m'autoriser à organiser une réunion dans la salle de conférence. Et non, je vous demande de bien vouloir m'autoriser. Je veux demande. Et non, je veux demande. Je retiens page 32 expression pour demander une autorisation. D'accord. سؤال الثالث. Comment peux-tu expliquer le choix de ces moyens؟ كيفاش يمكن ليا نعبر او لا نشرح على اختياري ديال هاد les moyens؟ Bien sûr, elles sont utilisées selon la situation de communication. كنديروهم على حساب الوضعية في التواصل. À partir de ces situations, formule des énoncés pour exprimer une situation, une autorisation acceptée, مقبولة، et une autorisation refusée، يعني مرفوضة. الجملة الأولى un ouvrier demande à son patron l'autorisation de changer d'atelier. يعني واحد العامل un ouvrier هو عامل طلب من الباترون ديالو المدير ديالو الإذن باش يبدل العمل ديالو. إلا هنا قال لك غادي نقترحوا جوج ديال لي زوتوريزاسيون، سواء غادي تكون اكسبتي سواء غادي تكون ريفوزي، سواء غادي يرفض سواء غادي يقبل. المهم هذه اوتوريزاسيون اكسبتي، يعني قبل هاد الباترون قبل من لوفريي باش يبدل العمل ديالو، قال ليه جاكسبت مي سيني ايسي. هادو وهادو كيبقاو فقط ايماجيناسيون. داكوغ. هذا كمثال جاكسبت مي سيني ايسي، قال ليه قبلت ولكن سيني ليا هنا، هذا فقط ايماجيناسيون، فقط تخيلات.
Je suis désolée qu'aucun travailleur ne travaille à votre place. هذه autorisation refusée. قال لي اسمح لي ولكن ما كاين حتى شي عامل اللي غادي يخدم في بلاصتك. Je suis désolée qu'aucun travailleur ne travaille à votre place. الجملة الثانية. Un homme demande à son voisin l'autorisation d'utiliser son arrosoir. يعني واحد الراجل طلب من الجار ديالو الإذن باش يستعمل son arrosoir. l'arrosoir هو باش كيسقيو. إلا قبل oui avec plaisir tu peux le prendre. قال لي بالطبع يمكن لك تاخدو. إلا رفض je ne peux pas parce que je l'utilise. ما يمكنش لحقاش كنستعملو. d'accord هذه autorisation acceptée. قال لي oui avec plaisir tu peux le prendre. هذه autorisation refusée. يرفض je ne peux pas parce que je l'utilise. الجملة الثالثة. Un élève demande à son professeur l'autorisation de changer de place. يعني واحد الإليف طلب من الأستاذ ديالو الإذن باش يغير المكان ديالو. إلا قبل الأستاذ غادي نقولو داكور شونجي فوتر بلاس. حسنا بدل بلاصتك. إلا ما قبلش غادي يقول لي جو ريغريت باسكو نيا با اوتر بلاص. يعني سمح لي بالندم ولكن ما كايناش شي بلاصه اخرى اللي يمكن لك تبدل فيها المكان. هذا هي لا باج 33. ديجا خدمنا لا باج 32 ديال demander accepter refuser autorisation. غادي نقول لكم غير تحفظوا هاد لي زيكسبرسيون يوتيليزي باش نطلبوا وباش نقبلوا وباش نرفضوا. وبسلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. يعجبكم هذا الفيديو هذا ما تنساوش تدعموني بدي لايك وتبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم وكاع اللي كتعرفوهم وماشي بالضروري يكونوا في الكاتريام. هذه غير باش تستافدوا يعني ماين الكاتريام هادشي راه ديالكم ولكن اللي باقي المستويات الاخرين باش يستافدوا. واللي بغى لي شي مستوى او لا شي ليفر يقولوا لي في لي كومونتير. ودابا السلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.